أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. आजान हो रही है, घर भी हैं। حي على الصلاة. 1 मिनट। حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله.
Stop. Stop.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض حولا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. فالذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والنازعات غرقا والناشطات نشطا فالسابحات سبحا فالسابقات سبقا فالمدبرات أمرا يوم ترجف الرادفة تتبعها الرادفة قلوب يومئذ واجفة أبصارها خاشعة. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله اللهم صل على سيدنا سيدنا حبيبنا مولانا محمد وبارك وسلم عليه الصلاة والسلام عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يرجع السلام حجنا ربنا بالسلام وادخلنا جنة دار السلام تبارك ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الدين وقنا عذاب الدارين وقنا عذاب الصراط وقنا عذاب الميزان وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.
الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أما لكم بالمنافقين في يدين والله لقسم ما كسبت تريدون أن تحضروا ما دل الله ومن يرد الله فلا تجد له سبيلا. أنتم لو تكفرون كما كفروا فتكونون سواء فلا تتخذوا منهم أولياء حتى يهاجروا في سبيل الله فإن تولوا فخذوهم واقتلوهم حيث وجدتم ولا تتخذوا منهم الإيمان نسيرا إلا الذين يسلون إلى قوم بينكم وبينهم ميثاق أو جاءكم حتى يستدوروا أن يقاتلوا قومهم ولو شاء الله لسلطهم عليهم فلا قاتلوكم فإن اعتزلوكم فلم يقاتلوكم على قولكم السلام فما جعل الله لهم سبيلا. ستجدون آخرين يجلدون أن يعملوكم ويعملوا قومهم كلما ردوا للفتنة ادخلوا فيها فإن لم يعتزلوكم وإن قولكم السلام كفوا أيديهم واقتلوهم حيث ثقفتموهم أولئك جعلنا لكم عليهم سلطانا مبينا. أما كان لمؤمن أن يقتل المؤمن إلا خطأ أمن قتل المؤمن خطأ فتحرير رقبة مؤمنة ودية مسلمة لأهل الله أن يصدقوا فإن كان من قوم عدو لكم وهو مؤمن فتحرير رقبة مؤمنة فإن كان من قوم بينكم وبينهم ميثاق فدية مسلمة إلى أهله وتحرير رقبة مؤمنة ومن لم يجد صيام شهرين متتابعين توبة من الله وكان الله عليما حكيما. ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عليما. يا أيها الذين آمنوا إذا ضربتم في سبيل الله فتبجلوا ولا تقولوا لمن ألقى إليكم السلام لست مؤمنا تبتغون عرض الحياة الدنيا فعند الله مغانم كثيرا أذلك كنتم من قبل فمن الله عليكم متبجلون إن الله كان ما تعملون خبيرا. لا يستوي القاعدون من المؤمنين غير أولي الضرر المجاهدين في سبيل الله فهم عن أنفسهم على القاعدين أجرا عظيما ما يقول الله بهذا من شكرتم وآمنتم وكان الله شاكرا عليما. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. درجات منهم مغفرة ورحمة وكان الله غفورا رحيما. إن الذين توفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم قالوا فيما كنا مستضعفين في الأرض قالوا ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها فأولئك مأواهم جهنم وساءت مصيرا. إن إلا المستضعفين من الرجال والنساء بالله لا يستطيعون حيلة ولا يهتدون سبيلا فأولئك أسأل الله أن يعفو عنهم وكان الله غفورا غفورا. ومن يهاجر في سبيل الله يجد في الأرض مراغما كثيرا وسعة ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله ثم يدركه الموت فقد وقع أجر الله وكان الله غفورا رحيما. فإذا ضربتم في الأرض فليس عليكم جناح أن تقصروا من الصلاة إن أخذتم أن يقتلكم الذين كفروا إن الكافرين كانوا لكم عدوا مبينا. وما كان لمؤمن وإذا كنتم في فأقمتم لهم فأقتلتكم طائفة منهم معكم وليأخذوا وزرهم ناسليتهم حتى الذين كفروا لو تقتلون ناسليتهم فيملون عليهم ميلا واحدا فلا جناح عليكم إن كان بكم أذى من مثل أو كنتم مرضى أن تدعوا ناسليتهم وخذوا وزركم إن الله أدرك الكافرين عذابا محينا. فإذا قضيتم الصلاة فاذكروا الله قياما وقعودا على جنوبكم فإذا معنى المتوقف الصلاة إن الصلاة كانت المؤمن كتابا موقوتا إن الصلاة كانت المؤمن كتابا موقوتا فلا تحنوا في ابتغاء القوم إن تكونوا تعلمون فإن لم يعلمون كما تعلمون فترجون من الله ما لا يرجون وكان الله عليما حكيما. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
واستغفر الله إن الله كان غفورا رحيما فلا تجادل الذين يختارون أنفسهم إن الله لا يحب ما كان مختارا فخورا الذين يبخلون ويعبرون الناس بالبخل يكتمون ما آتاهم من الفضل وآتنا لكافر سامحنا ها أنتم هؤلاء جادلون في الحياة الدنيا فمن يجادل عنهم يوم القيامة من يقول عليهم وقيلا ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله كان غفورا رحيما ومن يكسب إثما فإنما يكسب على نفسه وكان ظالما حكيما ومن يكسب خطيئة أو إثما ثم يرمي به بريئا فقد احتمل بهتانا وإثما مبينا ولولا فضل الله عليك ورحمته لرحمة طائفة منهم من يدلوك وما يدلون إلا أنفسهم ما يدلون من شيء وأنزل الله عليك الكتاب بالحكمة وعلمهم ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين لا خير في كثير من نجوى إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى واتبع غير سبيل المؤمنين نوليه ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا إن يدعون من دون الله إناثا وإن يدعون إلا شيطانا مريدا لعنه الله وقال لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا لأضلنهم ولأمنينهم ولآمرنهم ولأبتكن آذان الأنعام ولا أمرنا فلا يغيرن خلق الله ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرا مبينا يعدهم ويمنيهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب والذين آمنوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا وعلى الله حق ونزلهم بالله قيلا ليس في أمانيكم الأماني أهل الكتاب من يعمل سوءا أن يجزى به ولا يجزى من دون الله وليا ولا نصيرا ومن يعمل الصالحات من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون نقيرا ومن أحسن دينا ممن أسلم وجعل له مسلما اتبع ملة إبراهيم حنيفا واتخذ الله إبراهيم خليلا فإذا ما في السماوات وما في الأرض وكان الله بكل شيء محيطا فيستفتون من النساء قل لا يؤتين بهن وما أنزل عليكم الكتاب يتامى النساء اللاتي لا تؤتونهن ما كتب لهن وترغبوا أن تنكحوهن المستضعفين من الرجال وأن تقوموا للنساء بالقسط وأن تبلغن قبل أن الله به عليما فإن بعضهم خاطب بعدين نشوزا أولاد فلا جناح عليهما أن يصلح بينهم صلاح وسلوا خير فأوزرت الأنفس وإن تحسنوا تتقوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا ولا تستطيعوا أن تعدلوا بين النساء فلو رسوا فلا تميلوا كل الميل فترسلوا كالمعلقة وإن تسلموا تتقوا فإن الله كان غفورا رحيما وأن يتفرق يغني الله كل من سعته فكان الله واسعا حكيما فلله ما في السماوات وما في الأرض ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله غنيا حميدا ولله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله وكفى بالله وكيلا ولله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله بكل شيء محيطا فيستفتونهم النساء قل لا يفتك بهن وما أنزل عليكم الكتاب يتامى ولله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله ولله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله غنيا حميدا وإن امرأة خافت من أهل نشوزا من بعد نشوزا أو أولاد فلا جناح عليهما مثلها وكان الله على ذلك قديرا من كان يريد ثواب الدنيا فعند الله ثواب الدنيا وكان الله سميعا بصيرا الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله
الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا ايها الذين امنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على انفسكم وللوالدين والاقربين ان يكونوا غنيا او فقيرا فالله اولى بهما ولا تتبعوا الهوى ان تعدلوا بين تلووا وتؤذوا فان الله كان ما تعملون خبيرا. يا ايها الذين امنوا امنوا بالله ورسوله الكتاب الذي نزل على رسوله الكتاب الذي انزل من قبل من يكفر بالله وملائكته ورسله ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الاخر فقد ضل ضلالا بعيدا. ان الذين امنوا ثم كفروا ثم إن الذين آمنوا ثم كفروا ثم آمنوا ثم ازدادوا كفرا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم طريقا إلا سبيلا. إن الذين آمنوا ثم كفروا ثم آمنوا ثم ازدادوا كفرا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم سبيلا. بشر المنافقين بأن لهم عذابا أليما. الذين يتخذون الكافرين أولياء من دون المؤمنين أتريدون أن تجعلوا لهم سلطانا مبينا. الذين يتربصون بكم فإن كان لكم فتح من الله قالوا لم نكن معكم وإن كان لكم من نصيب قالوا لم نستعبد عليكم لم نعكم من المؤمنين والله يحكم بينهم يوم القيامة ولن يجعل الله للكافرين المؤمنين سبيلا. ستجدون يريدون أن يعملوا ويعملوا قومهم كلما ردوا للفتنة والكسوا فيها فإن لم يعتزلوكم وإن قبلكم سلما يكفوا أيديهم وخذوهم واقتلوا حيث ثقفتموهم أولئك جعلنا لكم سلطانا مبينا. ها أنتم هؤلاء جعلتم منهم في الحياة الدنيا فمن يجادل الله يوم القيامة من يكون عليهم وقيلا. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الكافرين أولياء من دون المؤمنين أتريدون أن تجعلوا الله لكم سلطانا مبينا. إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار ولا تجدون سبيلا. إلا الذين تابوا وأصلحوا واتقوا الله وأخلصوا الدين فأولئك مع المؤمنين وسوف يؤتي المؤمنين أجرا عظيما. ما يفعل الله بعذابكم إن شكرتم وآمنتم وكان الله شاكرا عليما. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا ما أنزل وقال الله سميعا عليما. تبدوا خيرا وتخفوا وتعفوا عن سوء فإن الله كان عفوا قديرا. إن الذين يكفرون بالله ورسله يجلدون أن يفرقوا بين الله ورسله ويقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض ويجلدون أن يتخذوا بين ذلك سبيلا. أولئك هم الكافرون أعتدنا أولئك هم الكافرون حقا وأعتدنا للكافرين محينا. الذين آمنوا بالله ورسله ولم يفرقوا بين أحد منهم أولئك سوف يؤتيهم أجورهم وكان الله غفورا رحيما. يسألك أهل الكتاب أن تنزل عليهم كتاب من السماء فقد سألوا موسى أكبر من ذلك فقالوا أن الله جعل فأخذهم موسى ثم اتخذوا الإنجيل من بعد ما جاءهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سلطانا مبينا. ورفعنا فوقهم الطين بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب السبت وقلنا لهم لا تعدوا في السبت فأخذنا منهم ميثاقا غليظا. فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا. وبكفرهم قولهم لا مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوا وما سلبوا لكن شبه لهم فإن الذين طلبوا لفي شك منه وما لهم فيه من علم الاتباع وما قتلوا إلا يقيلا. بل رفع الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. ففي سلم من الذين حرمنا عن التجبات إلا تلوم بسلم عن سبيل الله كثيرا وأخذهم بالربا وقدروا عنهم وعقلهم أموال الناس بالباطل وأخذهم عذابا أليما. لكن الراسخون في العلم منهم المؤمنون يؤمنون بما أنزل إليكم وما أنزل من قبلكم المقيمين الصلاة المؤتون الزكاة المؤمنون بالله واليوم الآخر أولئك سنؤتيهم أجرا عظيما. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله.
السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إنا أوحينا إليك ما أوحينا إلى نوح والنبيين إنا أوحينا إليك ما أوحينا إلى نوح والنبيين وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وعلى مسلم وآتينا داود زبورا ورسلنا قد قصصنا عليكم من قبل ورسلنا من قصص عليكم وكلم الله موسى تكليما رسلا مبشرين ومنذرين لله يقول الناس لا يوجد بعد رسول وقال الله عزيزا حكيما لكن لا يشهد بما أنزل إليك أنزله به العلم والملائكة يشهدون وكفى بالله شهيدا إن الذين كفروا صدوا عن سبيل الله قد ضلوا ضلالا بعيدا إن الذين كفروا وظلموا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم طريقا إلا طريق جهنم خالدين فيها أبدا وكان ذلك يسيرا يا أيها الناس قد جاءكم رسول بالحق من ربكم كامل خير لكم فإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله عليما حكيما يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم غير الحق ولا تتبعوا أهواءهم يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم ولا تقولوا أن لا إله إلا الله إنما المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه فآمنوا بالله ورسوله ولا تقولوا ثلاثة عنده خير لكم إنما الله إله واحد سبحانه أن يكون له ولد له ما في السماوات وما في الأرض وكفى بالله وكيلا لن يستنكف المسيح أن يكون عبدا لله ولا الملائكة المقربون ومن يستنكف عن عبادته فيستكبر فسيحشر بهم جميعا فأما الذين آمنوا بالصالحات فأما الذين آمنوا بالصالحات فيوفيهم أجرهم ويزيدهم من فضله وأما الذين استنكفوا واستكبروا فيعذبهم عذابا عليما فلا يجد لهم من دون الله وليا ولا نصيرا يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا فأما الذين آمنوا بالله واعتصموا به فسيدخلون في رحمة منه وفضل ويهديهم إلى صراط مستقيما الله أكبر. سمع الله لمن حمده الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يستفتونك لا يفتيكم القلالة إن ابن حلق ليس له ولد ولا أخت فلا نصف ما ترك وولد ولد لم يكن له ولد فإن كانت سنتين فلم يرسل لسان مما ترك مما ترك إن كان له ولد فإن لم يكن له ولد ورث أباه فليمثل ولد يستفتونك لا يفتيكم القلالة إن ابن حلق ليس له ولد ولا أخت فلا نصف ما ترك وولد ولد لم يكن له ولد فإن كانت سنتين فلم يرسل لسان مما ترك مما ترك إن كان له ولد فإن لم يكن له ولد ورث أباه فليمثل من بعد مسجده جامعا غير مزعج مسيح الله ولي الحليم يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود وإلا لكم بحمد الإنعام يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود وإلا لكم بحمد الإنعام إلا ما يتلى عليكم غير محل السيد وأنتم حرم إن الله يحب ما يريد يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا حج ولا قلائد ولا آمين البيت الحرام يبتغون فضلا من الله ورضوانا فإذا علمتم فاستغفروا ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم المسجد الحرام أن تعتدوا وتعاملوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب حرمت عليهم ميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به والمنخنقة الموقوذة المترددة والنطيحة وما أكل السبع إلا ما زكيتم وما ذبح على النسب بأن تستقسموا بالأزلام ذلكم فسق اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوا مخشون اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا فمن اضطر فيه مخمصة غير متجانف بالإثم إن الله غفور رحيم يستفتونك بالله يفتيكم القلالة إن ابن حلق ليس له ولد ولا أخت فلا نصف ما ترك وهو يتولى لم يكن له ولد فإن كانت سنتين فله نصف لسان ما ترك وإن كانوا إخوة رجال فإن كانوا إخوة رجال فليستكبر مثل عبد الأنثيين يبين ذلك ما تدل الله بكل شيء عليم الله أكبر. سمع الله لمن حمده الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا ايها الذين امنوا اذا قمتم الى الصلاه فاغسلوا وجوهكم وايديكم للمرافق وارجلكم الى الكعبين وان كنتم جبلا فاتخذوا ما كنتم مرضى ولا احد منكم من الغائط او لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وايديكم ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد لتحلوا ولتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون. واذكروا نعمة الله عليكم ميثاقكم الذين واثقكم به كنتم سمينا واطعنا واتقوا الله ان الله عليم ذات الصدور. يا ايها الذين امنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط ولا يجرمنكم شنآن قوم على الا تعدلوا اعدلوا واقربوا للتقوى واتقوا الله ان الله خبير بما تعملون. قال الله الذين امنوا الصالحات لهم مغفرة واجر كبير والذين كفروا وكذبوا اولئك اصحاب الجحيم. يا ايها الذين امنوا اذكروا نعمة الله عليكم اذا هم قوما ان يبسطوا اليكم ايديهم فكف ايديكم عنكم واتقوا الله والا فجدكم المؤمنون. ولقد اخذ الله ميثاق بني اسرائيل وبعثنا منهم اثني عشر نقيبا وقال الله اني معكم لئن اقمتم الصلاة واتيتم الزكاة وامنتم برسولي وازرتم وما اقرضتم الله قرضا حسنا لو كفرنا عنهم سجيهم ولادخلنهم جنات تجري من تحت الانهار خالدين فيها ابدا لهم فيها ازواج مطهرة وندخلهم ذلا ذليلا لهم فيها ازواج مطهرة وندخلهم ذلا ذليلا. فما لكم في المنافقين فئتين والله القسم ما كنتم تريدون ان تحت من نزل الله ومن يريد الله فلا تجد له سبيلا. الله اكبر. سمع الله لمن حمده. الله اكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. فما لكم في المنافقين فئتين والله والقسم ما كتبت فما لكم في المنافقين فقد بينكم ميثاقهم جعلنا قلوبهم قاسية يحدثون الكلمة من مواضعه ويقولون سمعنا وأطعنا واسمعوا غير مسمع فرأيتهم لا يتردون وطعنوا في الدين ولم قالوا سمعنا وأطعنا واسمعوا مثل كان خيرا وآباءكم ولكن لعنهم الله بهم فلا يؤمنون إلا قليلا. ومن الذين قالوا إنا نصارى أخذنا ميثاقهم ونسوا حتى مما ذكروا به فأغرينا بينهم عذاب البغضاء إلى يوم القيامة وسوف ينبئهم الله ما كانوا يصنعون. يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم كثير مما كنتم تخفون من الكتاب ويعفو عن كثير قد جاءكم إلا نور وكتاب مبين يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام ويخرجهم من الظلمات إلى النور بإذن ربهم ويهدي إلى صراط مستقيم. لقد كفر الذين قالوا إن الله المسيح ابن مريم قل فمن يملك من الله شيء إن أراد أن يخلق المسيح ابن مريم وهو بالله جميعا ولله ملك السماوات والأرض وبينهما يقول ما يشاء والله على كل شيء قدير. والله على كل شيء قدير. الله على كل شيء قدير. وقالت اليهود والنصارى نحن أبناء الله وأحباء وقل فلمن يعذبهم بذنوبهم بل أنتم بشر ممن خلق يغفر لمن يشاء ويعز من يشاء ولله ملك السماوات والأرض وإليه المصير. يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم لا فترة من رسله أن تقولوا ما جاءنا من بشير ولا نذير وقد جاءكم بشير ونذير والله على كل شيء قدير. وإذا قال موسى لكم يا قوم اذكروا نعمة الله عليكم جعل فيكم بها وجعلكم ملوكا وآتاكم ما لم يؤت آدم من العالمين. يا قوم ادخلوا الأرض المقدسة التي كتب الله لكم ولا ترتدوا على أدباركم فتنقلبوا خاسرين. قال يا موسى إنا فيها قوم جبارين فإنا لن ندخل حتى يخرج منها فإن يخرج منها داخلون. قال رجلان من الذين يخافون أنعم الله عليهم ادخلوا عليهم الباب فإذا دخلتم فإنهم غالبون وأن يتوكلوا إن كنتم مؤمنين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قال يا موسى انا لن ندخلها ابدا ما داموا فيها فسبع انت ربنا فقاتل انا هؤلاء قائدون. قال ابدني لا املك الا نفسي واخي ففرق بيننا وبين القوم الفاسقين. قال فانها محرمه علي 40 سنه يتيحون في الارض فلا تعصوا القوم الفاسقين. واتلو عليهم نبأ بني ادم بالحق اذا قربا قربانا فتقبل من احدهما ولم يتقبل من الاخر. قال انما يتقبل الله من المتقين. لئن بسطت الي يدك لتقتلني ما انا بباسط يدي اليك ليقتلك اني اخاف الله رب العالمين. اني اريد ان تقوى باسمي واسمك فتكون من اصحاب النار فذلك جزاء الظالمين. فتفاضل لهم نفسه قتل اخي فقتلوا فاصبح من الخاسرين. فبعث الله غرابا يبعث في الارض ليريه كيف يبارك سواد اخيه. قال يا ويلتى عجزت مثل قال يا ويلتى عجزت مثل هذا الغراب فبارك سواد اخيه فاصبح من النادمين. الله اكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. من اجل ذلك كتبنا على بني اسرائيل انهم لم نقتل نفسا بغير نفس او فساد في الارض فكانما احيا الناس جميعا ومن احيا فكانما احيا الناس جميعا. ولقد جاءت رسل بالبينات ثم ان كثير من بعد ذلك لمسرفون. انما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله يسعون في الارض فسادا ان يقتلوا او يسلبوا او تقطع ايديهم وارجلهم انما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله يسعون في الارض فسادا ان يقتلوا او يسلبوا او تقطع ايديهم وارجلهم من خلاف او ينفوا في الارض ذلك لهم خزي في الدنيا ولهم في الاخره عذاب عظيم. الا الذين تابوا من قبل ان تقتلوا فاعلموا من الله غفور رحيم. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وابتغوا اليه الوسيله وجاهدوا في سبيله لعلهم تفلحون. ان الذين كفروا لو ان لهم ما في الارض جميعا مثلهم معهم ليفتدوا به من عذاب يوم القيامه ما تقبل منهم ولهم عذاب عليم. الله اكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. سبحان الذي يقول لكم سبحان الذي جل جلاله الحج بالكبرياء والاسم على الملك الحديث الذي لا ينال ولا منصف والقدس ربنا ورب الملائكة والطاعة ما اتنا جاء من يا من يا من برحمتك يا ارحم الراحمين. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يريدون ان يخرجوا من النار وما هم خالدين منها ولهم عذاب مقيم. والسارق والسارقة فاقطعوا ايديهم جزاء ما كسبوا نكالا من الله والله عزيز حكيم. فمن تاب بعد ظلم يصل فان الله يتوب عليه ان الله غفور رحيم. الم تعلم ان الله له ملك السماوات والارض يغفر لمن يشاء ويعز من يشاء والله على كل شيء قدير. يا ايها الرسول لا يحزنك الذين يسارعون في الكفر انهم لن يدخلوا الله شيئا يريد الله لا يجعل الحمد لله رب العالمين. يا ايها لا يحزنك الذين يسارعون في الكفر انهم لن يدخلوا الله شيئا يريد الله لا يجعل الحمد لله ولهم عذاب عظيم. فلهم عذاب عظيم. يا اهل الكتاب ما تنزلوا حق لا تزكوا حقكم تعلمون في السماء والارض ما في سقط الا وما وجعلنا في المسير. الله اكبر. سمع الله لمن حمده. الله اكبر.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سماعون للكذب قالوا للسر فإن جاءكم فحكم وعرفا فلن يضروك شيئا فإن حكمت فحكم بينهم بالقسط إن الله يحب المفسدين. وكيف يحكمونكم عندهم التوراة فيها حكم الله ثم يتولون من بعد ذلك وما أولئك بالمؤمنين. إنا أنزلنا التوراة فيها هدى ونور يحكم بها النبيون الذين أسلموا الذين حادوا والربانيون الأحبار بما استوتوا الكتاب وكانوا للشهداء فلا تخشوا الناس واخشوني ولا تشتروا بآيات الله ثمنا قليلا ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الفاسقون. وكتبنا عليه أن النفس بالنفس والعين بالعين والأنف بالأنف والأذن بالأذن والسن بالسن والجلد والقصاص فمن تصدق به فهو كفارة له ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وكفينا على آثار عيسى بن مريم مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله ذو الانتقام. إن الله لا يخفى عليه شيء من الأرض ولا في السماء إن الله لا يخفى عليه شيء من الأرض ولا في السماء والذي يسبح في الأرحام كيف يشاء لا إله إلا هو. وكفينا على آثار عيسى بن مريم مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله ذو الانتقام. إنما إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله ذو الانتقام. يا أهل الكتاب لا تلبسوا الحق ولا تلبسوا الحق وأنتم تعلمون وأمر الطائفة من الذين أنزل الذين آمنوا لحنا وكل لم يرجعون فلا تؤمنوا إلا لمن بينهم إن الحمد لله ولا تعلمون من اتبع أباهم بعد ما جاءك بالعلم إنك إذا لمن الظالمين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض ومن يتولى منكم فإنه منكم إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
فضل الذين في كل مرض يسارعون فيهم يقولون نخشى ان تصيبنا طائرة فعسى الله ان يهدى بالخطيئة او من بين فيسجدوا على ما سروا في جنة النادمين فيقول الذين امنوا هؤلاء الذين اخذوا من الله جهد ايمانهم انهم لمعكم حبط اعمال فاصبحوا من الخاسرين يا ايها الذين امنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف ياتي الله بقوم يحبهم ويحبونه اذلة للمؤمنين عزة الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء الله واسع عليم الله اكبر. سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. اللهم اهدنا يا رب يا رب يا رب يا رب يا رب. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا ايها الذين امنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى يا ايها الذين امنوا لا تتخذوا الذين اتخذوا دينهم حزوا ولعبا من الذين اوتوا الكتاب من قبلكم الكفار اولياء واتقوا الله الذين كنتم مؤمنين فاذا ناديتم الى الصلاه اتخذوها حزوا ولعبا ذلك بانهم قوم لا يعقلون من جاء الكتاب حتى يكون منا الا امنا بالله وما انزل الينا وما انزل من قبل ان نرسل فاسقون قل هل ننبئكم بشر من ذلك مسوبة عند الله من لعنه الله وغضب عليه وجعل منهم القلاده والخنازير وعبد الطاغوت اولئك شر مكان واضلوا عن سواء السبيل فاذا جاءوا قالوا امنا قد دخلوا بالكفر قد دخلوا به الله علم يكتمون وترى كثير من يسارعون في الاسم الرضوان واقل المسود لبئس ما كانوا يصنعون. الله اكبر. سمع الله لمن حمده الله اكبر. الله اكبر الله اكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وقالت اليهود لا مغلول لهم لبعدهم ولهم ما قالوا بل يداه مبسوطتان ان في غيب اشاء فلا يزيدن كثير منهم ما انزل اليك طغيانا كبرى قال قلنا بينهم العداوه والبغضاء الى يوم القيامه كلما اوقدنا للحرب اطفاء الله ويسعون بالارض فسادا الله لا في المسجدين ولو ان اهل الكتاب امنوا اتقوا لكفرنا من سيئاتهم ولا دخلناهم جنات النعيم ولو ان ما قاموا التوراه الانجيل ما انزل من ربهم لاكل من ربهم ومن تحت ارجل منهم امه مقتصده وكثير منهم ساء ما يعملون. يا ايها الرسول بلغ ما انزل اليك يا ايها الرسول بلغ ما انزل اليك من ربك والا تفعل فما بلغت رسالته والله يحسبك الناس ان الله لا يهدي القوم الكافرين. وجعل الكتاب لست عشرين حتى تقيم التوراه الانجيل وما انزل من ربك ولا يزيدن كثير مما انزل بطغيانا كفرا فلا تحزن قوم الكافرين. الله اكبر. سمع الله لمن حمده الله أكبر. الله أكبر الله أكبر الله أكبر.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ان الذين امنوا الذين هادوا من النصارى الصابئين من امن بالله واليوم الاخر وعمل صالحا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون لقد اخذنا ميثاق بني اسرائيل وبعثنا منهم اثني عشر نقيبا وقال لا اني معكم لئن اقمتم الصلاه واتيتم الزكاه وامنتم برسلي وعزرتم واقرضتم الله قرضا حسنا لو كفرنا عن السجاد ولن تخرج من النار تجري من تحت الانهار ومن كفر بعدها منكم فقد ضل سواء السبيل فقد ضل سواء السبيل وقالت اليهود النصارى نحن ابناء الله فاقل بل من يعود مثل من بلاد بشر من خلق ياكل من يشاء ويرزق من يشاء الله ولا كل شيء قدير. الله اكبر. سمع الله لمن حمده. الله اكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ولا تعبدون من دون الله ما لا يملك لكم ضرا ولا نفعا والله سميع عليم. قل يا اهل الكتاب لا تغلوا في دين غير الحق ولا تتبعوا اهواء قوم قد ضلوا من قبل واضلوا عن سواء السبيل ولعن الذين كفروا من بني اسرائيل على لسان داوود وعيسى بن مريم ذلك ما سبق كانوا يعتدون ان لا يطلعون من القول بما كانوا يفعلون ترى كثير منهم يتولون الذين كفروا بما قدمت انفسهم سخط الله عليهم بالعذاب خالدون لو كانوا يؤمنون بالله والنبيين وما انزل لما اتخذوا اولياء ولكن كثير من فاسقون لا تجدن اشد الناس عداوة للذين امنوا اليهود والذين اشركوا لا تجدنهم اقربهم مودة الذين امنوا قالوا انا نصارى ذلك بانهم قالوا يستكبرون وقالوا انهم لا يستكبرون. الله اكبر. سمع الله لمن حمده. الله اكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. وأنا ذل من ملكوت سبحان الذي تجد من الأحبة المكتوب يا رسول الله ما لم يكن هذه الذين لا ينام ولا من سكين وسلم كرام يقول لا يكون إلا ما أتنا يا رب يا رب يا رب يا رب يا رب ذكر الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله
Thank you.